Le prix est remis par Monsieur Mohamed Khnidri, président de l'association Le Grand Atlas, directeur du marathon international de Marrakech, accompagné de la représentante Rachida de Go Sport, ASICS, City Sport. الرتبة الثانية عادت Deuxième, représentant l'Éthiopie, Chala Adougla Bekele, 2 heures, 11 minutes, 47 secondes. ويسلم الجائزة الجنرال القائد المنتدب للحمية العسكرية بمراكش إلى جانب القنصل العام للجمهورية الفرنسية بمراكش. Le prix est remis par Monsieur le Général, commandant-chef de la place d'Armes, accompagné de Monsieur le Consul Général de la République française. إذا أدينا جوج سوايع 11 دقيقة و47 ثانية. بطل الدورة 29 الكيني Premier, vainqueur de la 29e édition du marathon international de Marrakech. Il représente le Kenya. Biot Kipkorir, 2 heures, 11 minutes, 4 secondes. ويسلم الجائزة السيد والي جهة مراكش أسفي. Le prix est remis par Monsieur le Wali de la région Marrakech, Safi. إذن هنيئا للثلاثة الأوائل على مستوى الدورة 29 وصورة تذكارية مع الفائزين 3 الأوائل. هنيئا للأبطال. شكرا لكل الممولين والمحتضنين، شكرا لكل الفعاليات التي ساهمت من قريب وبعيد. السلام عليكم، هشام أمغار، الفائز بنصف ماراثون مراكش الدولي سنة 2018 بتوقيت ساعة 00، وهو رقم قياسي للمطاف ورقم قياسي للماراثون، رقم قياسي جديد لماراثون مراكش، نصف ماراثون مراكش. بالنسبة للتنظيم يعني كان في المستوى، وبالنسبة للمطاف يعني كان رائع، هو اللي مكننا باش نلعبوا يعني رقم قياسي جديد لنصف ماراثون مراكش 2018. بسم الله الرحمن الرحيم. زاغو منتصر، مدينة الخميسات ونادي الجيش الملكي، الرتبة الثالثة. والحمد لله كنشكر الناس اللي وقفوا معايا على هذا السباق هذا وعلى هذه الرتبة اللي درت، وكنشكر بالاخص العزيز مصطفى، هو اللي عاونني بزاف في التدريب، وبالاخص الام ديالي. وكنشكر الناس اللي نظموا هذا السباق هذا، سباق مراكش، بوابه العدائين المغاربه. وكنشكر جميع المنظمين ديال مدينه مراكش. والحمد لله كان السباق في المستوى مع الاثيوبيين والكينيين والمغاربه، والحمد لله تمنيت ندير المرتبه الاولى، ولكن مع شويه ديال التجربه ما كايناش هذه الساعه، اول ماراثون عندي، واحتليت المرتبه الثالثه بالشكر ديال الناس اللي وقفوا معايا. وكنشكر جميع الناس اللي وقفوا معايا، وشكرا. جهة مراكش تنزيل العوز، صدر رشيد شملال وسيد ممثل شركة سيدي علي. Le prix est remis par Monsieur le représentant de la société Sidi Ali, accompagné du représentant de la Fédération royale marocaine d'athlétisme. Il est le président de la Ligue de Marrakech d'athlétisme. ممثل سيدي علي، سيد عمر، الرتبة الثانية. Deuxième, représentant le Kenya, Tofena Chepkiprir, 2 heures, 28 minutes, 11 secondes. ويسلم الجائزة السيد والي أمن مدينة مراكش. Le prix est remis par Monsieur le Préfet de la Sûreté nationale de la ville de Marrakech. نحن فخورون بشرطتنا المغربية، وأنا الذي تعاملت معهم منذ 32 سنة. أشهد الله أن لم تكن شعارها الله الوطن الملك،
الحفل الولاء لمقوله جلالة الملك حسن الثاني أيها الله تعالى 1993 بتطوان. الرتبة الأولى. Premier vainqueur de la 29e édition du marathon international de Marrakech dames. Elle représente l'Éthiopie, guidée Tinbet, 2 heures 26 minutes 48 secondes. إذن يسلم الجائزة السيد رئيس المجلس الجامعي لمدينة مراكش. Le prix est remis par Monsieur le Président du Conseil communal de la ville de Marrakech. إذن سوف ننتقل إلى مراسيم تسليم الجوائز بالنسبة لفئة نصف الماراثون. Mesdames et messieurs, c'était la cérémonie protocolaire. الحقيقة الدورة هذه يمكن نقولوا ناجحة 100%، ولقد ربحنا الرهانات كلها، لا من ناحية عدد المشاركين، بحيث دابا عدد المشاركين فتنا 9700 في الوقت اللي كنا كننتظروا 8500. عدد ديال الدول المشاركة فات 55، بحيث يمكن نقولوا بأنه هذا العدد كيمثل القارات الخمس، معناه أنه العالم كله كان حاضر معنا، وهذا شيء مهم جدا. وكذلك التوقيت اللي حصلنا عليه، حطمنا الرقم القياسي ديال النساء، ماراثون النساء حطوا 3 ديال النساء، وهذا شيء مهم جدا. ثم لأول مرة في الماراثون ديال مراكش عند نصف الماراثون 3 الأوائل عندهم قل من ساعة ودقيقة، وهذا شيء مهم جدا. وهاد الناس كلهم غادي يكونوا إن شاء الله سفراء المغرب، وغادي يبينوا أن المغرب قادر باش ينظم تظاهرات عالمية كبيرة بمستوى كبير بما فيها الماراثون ونصف الماراثون. إذا مصطفى العزيز الذي أهدانا على مستوى كأس القارات في مسافة 10000، هو صاحب أحسن إنجازات على مستوى سباق 10 كيلومترات، أحسن توقيت مغربي 27 دقيقة و33 ثانية، ابن مدينة أزرو من الحرس. الرتبة الثانية عادت لابن مدينة وزان محمد رضا العربي. Deuxième, représentant le Maroc, 1 heure 0 minutes 38 secondes. ويسلم الجائزة السيد الكولونيل قائد جهوي القوات المساعدة. Le prix remis par Monsieur le colonel, commandant régional والسيد نائب رئيس مجلس العمل. commandant régional des forces auxiliaires, accompagné du vice-président du conseil préfectoral de Marrakech. بطل نصف ماراثون ابن مدينة أزلال وبني ملال، بطل العالم للجامعيين هشام أمغار جامعة مولاي سليمان بمدينة بني ملال. Premier vainqueur du semi-marathon international de Marrakech, 1 heure 0 minutes 23 secondes. ولتذكير فالرقم القياسي للدورة بالنسبة للماراثون المكان ساعة و28 دقيقة بواسطة محمد الزياني، وحقق هشام أمغار ساعة 23 ثانية، هنيئا للرقم القياسي كذلك. ويسلم الجائزة السيد نائب رئيس مجلس جهة مراكش أسفي إلى جانب الكولونيل قائد الجهوي للوقاية المدني. Le prix est remis par Monsieur le vice-président du conseil protectoral régional, je dirais, de Marrakech Safi, accompagné de Monsieur le colonel, commandant régional de la protection civile. إذا رقم قياسي جديد بالنسبة لنصف ماراثون مدينة مراكش بمكان ساعة و28 ثانية بواسطة العداء محمد الزياني هشام أمغار إلى جانب رضا العربي صاحب أحسن. عربي محمد رضا، الحمد لله حصلت على المرتبة الثانية في نصف ماراثون مراكش، وكانت المشاركة ديالي الثالثة هذه السنة،
والحمد لله كان ايقاع سريع اليوم، وتمكنا اننا نديروا واحد التوقيت اللي هو جيد اللي كيخول لنا اننا نكونوا مع الاوائل على الصعيد الدولي. نتمنوا من الله عز وجل اننا نمثلوا المغرب واننا نشرفوا رايه البلاد من هنا للمستقبل، ونكونوا ان شاء الله خير خلاف الابطال السابقين اللي رفعوا رايه البلاد عاليا. السلام عليكم. العزيز مصطفى، نادي الجيش الملكي. انا سعيد اليوم بالحضور ديالي في مدينه مراكش واحتلال مركز التعريس في نصف ماراثون، والحمد لله ديما تنديروا السباقات ديال مراكش، ديما تنديروهم يعني كاستعدادات، تنجيو يعني مراكش الحمد لله كتعطيك واحد الباريم اللي باش تمشي تلعب برا وتلعب، يعني خصك دير ان تيست. ومراكش ديما الحمد لله لي كورس ديالها مزيانين وكيعطيوك ثقه في النفس باش تمشي تلعب لي زانترناسيونال في لي سومي ماراثون لي زانترناسيونال. إذا ننادي على ممثل منارة الطيبة. منارة هولدين. الرتبة الثالثة عادت للبطلة المغربية شناء أشفر، ساعة 11 دقيقة و32 ثانية. بذلك فسناء أشفار مثلت المغرب على مستوى اليابان، ونصمم الماراثون تسليم الجائزة كل من السيدة مريم سجناسي عن شركة سلطان، والسيد ممثل القيادة الجهوي للدرك الملكي. Troisième, elle représente le Maroc avec 1h11 minutes 32 secondes. Le prix est remis par la représentante de la société Sultan, accompagnée du représentant du commandement régional de la gendarmerie ouest. الرتبة الثانية سناء العثماني من الجيش الملكي. Deuxième, 1h11 minutes 7 secondes. ويسلم الجائزة السيدة نائبة رئيس المجلس الجماعي لمدينة مراكش وممثل منارة قابضة، منارة هولدين. منارة هولدين. Deuxième, le prix est remis par Madame la vice-présidente du conseil communal de Marrakech, accompagnée de la représentante de Menara Holding. الرتبة الأولى من الجيش الملكي ممثلة المنتخب العسكري في البطولة العالمية العسكرية حاجبة حسناوي. Première, représentant le Maroc, 1h10 minutes 43 secondes. ويسلم الجائزة السيد حوري رئيس مجلس جماعة المشوار بلدية المشوار القصر. Le prix est remis par le président du conseil de المشوار القصر. والآن قبل أخذ صورة تذكارية ستكون لحظة اعتراف